جاهز؟ جاهز والله، وداعتك جاهزين. جاهز ماجد جاهز؟ والله ان شاء الله احنا شنو هاي؟ السيد ان شاء الله موجودة، وان شاء الله منصورين بقوة الله. فليطلعون جماعة زيطه، جماعة فلان، جماعة علان، خلينا نتوجه لهم ان شاء الله احنا. اخوان اخواني الذيول امريكا البساعات خليها تطفر احسن لها، والامام على انصحه نصيحة لله. ابي حج صلاح ابي. ايوه مثل صلاح. يا اخوي على من ثلاثة مو شنو؟ والله ما علي. يا اخوي على من ها؟ جايينكم ان شاء الله، جايينكم. قبل جايينكم بالبطه، هسه بالدوسيه وعلى الفحل. اخوان التجمع قرب جامع الحسن العسكري. الادوات المطلوبة كاسكيته عدد واحد، بوري طول متر وربع او توثيه. مو بالشخاطه.